السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه كتجي ساهله وبسيطه وتا المقادير ديالها بساط. اليوم غادي نقدم لكم خرينغو او تشورو او بيني بالسكر، كيجي رائع وما فيش بزاف ديال المكونات. ودابا غادي ندوزو في المقادير. عندنا في المقادير ديال التشورو عندنا هنا زلافه ديال الدقيق كما كيبان لكم بالغرام، هي هاد الزلافه كتعبر ليا 350 غرام ديال الدقيق. هاد الزلافه هنا عندي زلافه ديال الماء، هاد الزلافه كتهزيها نص لتر ديال الماء، عندي بيضه، شويه ديال الملحه ولا مع راس المعلقه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال السكر، معلقه كبيره ديال الزبده. ودابا غادي نبداو في التحضير. ناخذ طنجره بحال هكا، ندير فيها ديك الزلافه ديال الماء ومعلقه ديال الزبده ومعلقه ديال السكر وشويه ديال الملحه ونزيدو ساشيه ديال الفاني. انا نسيت ما حطيتهاش في الاول على هذا الشكل، واللي ما عندوش يقدر ما يديرهاش. ونخلي هذا الماء حتى يغلى مزيان، بعد نرجع معكم نزيدو عليه الدقيق. ها هو هنا بدا الماء كيغلي ليا بحال هكا، غير يبدا كيغلى ونزيدو الطحين مباشره. انا الدقيق غربلته ونجمعو في العجينه حتى ما كيبقاش يبان لينا الطحين بحال هكا بالزبده. نبقاو نحركو حتى ما كيبقاش يبان لينا الدقيق حتى كيبان. بان هاد العجينه وجدات ليا، نحيدها من فوق البوطه. انا بعد ما حيدتها من فوق البوطه ها هي ونهزها سخونه شي شويه ونحطها في العجانه نيشان ونتوما ونخليها تخمر شويه. ودابا حركتها شويه في الماكينه اللي تخدمت، ونزيد عليها ديك البيضه ونخدمها على سرعه عاليه مجهده. وهي العجينه وجدت ليا كما كتبان لكم، كتجي بحال هكا. انا هنا راه باقا سخونه، غنخليها تبرد واحد شويه ونبدا نشكلها معكم على شكل خرينغو. انا دابا هنا بردات ليا العجينه ديالي، خديت هنا واحد الصينيه غطيتها بالفيلم اليمونتير وغادي ناخذ البوق بحال هكا كنعمرو بالعجينه من الداخل، كنبقى نديرلو بحال هكا كندور هكا على هذا الشكل.
نعاود معكم واحده اخرى. ندير لكم مزيان. نقدروا نخرجوها بحال هكا ندوروها وعاد نسدوها. كما كتسمعوا العجينه كطرطق حيت مخدومه مزيان. انا فاش كنخدمها بالعجانه موالفه كنخدمها حتى بيدي، ملي ما متوفرهاش لي العجانه ماشي ضروري، هي شويه كتحرق في اليدين، ولكن على ود وليداتنا كنصبروا. دابا جايه العطله نبغيو نفرحوهم، ما نحتاجوش نمشيو نشريو هادشي من الزنقه، نصاوبوه ليهم حنا في الدار هكا. كنخليه على شكل طويل. وهاد العجينه كتخرج كميه كثيره. انا دابا غادي نكمل الكميه كلها ونرجع معكم. وانا دابا ساليت الكميه ديالي كلها ديال العجين كما كيبان لكم. ها هو دابا هنا خديت مقله درت فيها الزيت يسخن، وجدت واحد الطبسيل فيه الورق ديال المطبخ كندخل منهم الزيت، وجدت هنا 2 بصلات ديال السكر، واحد فيه السكر عادي، وواحد درت فيه معلقه صغيره ديال القرفه ما عامراش غير صغيره درتها هنايا. دابا غادي نبداو بسم الله نقلي. انا هنا كما كيبان لكم راه خلي الزيت، نبداو نحطو الشورو ديالنا. العافيه في الاول قبل ما نحطو الشورو تكون مجهده، ملي نبداو نحطو نقصوها تكون متوسطه باش ما يتحرقش لينا من التحت ويبقى من الداخل ما طايبش. اللي ما كيبغيش يدير السكر في التشورو تقدروا ديروا شويه ديال الشكلاط، حتى الشكلاط كيجي مع التشورو زوين، خصوصا الا درتوه على شكل طولي كيجي مع الشكلاط من الفوق. ولا ديروه في شي زليفه وتخليو وليداتكم يهزوا منه، مجرد فكره. وحتى السكر بالقرفه كيجي معاه زوين. كما كيبان لكم كنديرو في المقله راه كيبدا يتنفخ بحال دايرين فيه خميره، وهو راه ما فيه لا خميره لا حتى شي حاجه. وبالنسبه لواحد الحاجه، انا نهار اللي كنكون دايره في بروغرام انني نصاوبو في العشيه كنوجد العجينه في الصباح ونخليها بحال هذا الشكل كما وريتكم في الصينيه حتى توصل الوقيته ديال الكوتي، وكنبدا نطيب فيها بحال هكا وكتجيني ساهله. كنكون قسمت شويه الشغل. وبالنسبه اللي جايين عنده الضياف حتى هما عندهم وليدات صغار بغا يفرحهم، تقدري توجديه بكري وتخليه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. نغطيه غير بفيلم اليمونتير ونخليه
ما فيها لا خميره لا حتى شي حاجه، ما كتخسر ما حتى شي حاجه، كيبقى الشكل ديالها هو باش السيده ما تبقاش واقفه في الكوزينه بزاف، نقسموا الشغل شي شويه حيت ديك الوقفه راه صعيبه في الكوزينه بين الطياب وبين الوليدات. الله يحسن العوان لجميع الامهات. هنا نقلبوا حتى نشوفوا واش بدات كتحمر تقريبا باقي، غنخليهم يتحمروا. ملي يبداو يتحمروا ليا من التحت ورجع نعطي. هما هنا بداو كيتحمروا ليا من التحت هكا. انا هنا صافي تحمر ليا التشورو، نبدا نحمضو من فوق داك الورق باش ميبقاش فيه الزيت. ها هو التشورو اللي حيت ودرتو هنا شي حيد من الزيت. هانتوما سمعوا كيجي مقرمش. دابا غنديرو السكر، انا دابا هاد التشورو كله غنديرو في السكر، نص نديرو في ديال القرفه والنص نديرو في السكر عادي. ها هو التشورو ديالي وجد ولا خرينكو كما كيتسمى. هانتوما كيجي مقرمل وكيجي غزال بحال اللي كنشريو في المحلات الزنقه. وكنتمنى هاد الوصفات تنال الاعجاب ديالكم ويفرحوا بها وليداتكم وحتى نتوما. وبسلام عليكم الى الفيديو القادم، وما تنساونيش بلايك وسبسكرايب. وشكرا بزاف للناس الجداد والناس القدام حتى هما، وبسلام عليكم.